لك عم دور عليك، بس انت عم تشوفي حالك علينا من اللول. لك مش عم شوف حالي عليك، بس كنت طالعة مع واحد هيك زعجنا. ايه؟ ايه والله زعجنا. طيب شو بدي أعمل؟ يا زلمة افرم لك يا فرم. ليك بدك نفرموا انا وياك مع بعض؟ لا لا عمها، لا خليني بس على الراي، خليني اشبع منك، عرفتي؟ Okay. وبعدين بنروح، ما بروح بعدين بنزعج، بيجي بنتزع رايي بعدين. شو؟ خليني هلا رايي. اصلا انا بعرف انك انت بتقدر تفرمه بكل سهولة. انا جدا لك، انا بس شيء اصلا كان سكوره 100,000، انت بتقدر تجيب هيك صح؟ لا انا ما بتقدر تاخذ لي حق منه؟ عنده داعمين كثير هو؟ لا بيضربوا على القفاز وعلى الدبل كثير. شو بيشتغلوا؟ حراميين، نصابين، تجار، بياعين؟ والله علمي علمك هيك. شو قد عمره؟ شو اسمه؟ اسمه مجيد. شو بيشتغل هذا بعد نار؟ طب شو متعرفة عليه؟ أنا ما بعرف، بطلع معه أنا. خليه لآخر الشهر، عندي الداعمين كلهم جنطة. اسكت. طب يا الله، أنا شوف ربحت أول جولة، بعدين هو الثاني ربحها والثالثة كمان. الثالثة وين داعمينك؟ ما رح تنام رفيقتها. لا ما في بيناتنا. ايه قولي رفيقتك تدعمك تدعمك هلا، لانه الوضع وينك اليوم ما اندعمت، خليه يا ربي. ما اندعمت اليوم؟ ما تقولها. قلت خليه يا ربي. كيف الهم قلب؟ ما بعرف، مشان هيك كلياتهم ولا واحد. ما حسيتك ما فيك بسمة على وجهك، انا لا اما مبتسمة ليك اجاني دعم. للأمانة اسكتي، معنوياتي جدا محبطة. اجاني اسد يا بربك نيالي. الله يطعمك. عن جد نفسي بس شوف ديله للأسد، بعمري ما شفته. يا الله كثير حلو الأسد، بيعطي هيك معنويات. عن جد أنا ما حدا عم يرفع لي معنويات، يعني حتى في داعم قاعد عم يدعم بوشي، بجوز هلا يجي يدعمك. لا ما بدي، أنا بحب ما بحب حدا يجي من عند حدا يدعمني. لا هو عم يضايقني، عرفتي شو؟ طب يدعمك لك ويرسم لك البسمة على وجهك. ما بده، بيكرهني. ويقعد بس على المخفي، وين ما برق معه بيدعم بوشي. أوله من الله. الله يعينك وبتصير بأحسن عائلة. من جد ماني مسامحه لا دنيا ولا آخرة. طب جايز ادعموه، ليكو كيف هو حزين. ولا بالعادة بطلع معه بغير لي جو، بنبسط، بيكون عم يضحك هو هيك، بس هلا زعلان. روق روق بتصير، روق. وينه خلي يضيفني؟ مين انت يا مها؟ وينه خلي يضيفك؟ ايوه انت نظام خطاف الداعمين. إيه لا حبيبتي مو عندي، يعني ما أحوي خراف عندي. أنا الخروف أرنه، حتى إذا يكون ال top 1 عندي برنه. برافو. يعني وين الداعم هذا اللي قلت لك عليه؟ باقي له غلطة، والله باقي له غلطة ودي أرنه. طول بالك. قاعد أقول لك فجاي تزحفين عندي؟ ما عندي، أنا عندي رجال تدعمني وداعم، عرفتي، محبة. أما بس شوف الداعم عندي خروف زاحط، أقول له بالناقص منك ومن دعمك. طراخ. لا أنت كمان روق، ما بدها هالقد. لا أنا معصب كثير. لا ده بالنهاية مصرياته الزلمة، هو ما بده يدعم. لا يا بده يجي يدعمني يا أما راح أدعي عليه. إيه لهالدرجة؟ ما عندي مزح، الداعم اللي ما يدعمني كل نهار ندعي على داعم. احنا من بهالاسبوع هذا جنطنا 4 داعمين جايدون لعندي مشان الله، بس انه يعني ليكو ليكو صابوه بالعين والله. شفتي؟ ليك بخر حالك. اشغل بخور. ماشي يلا، عقبال ما هلا اشوفك بال top. ماشي؟ بعمري ما وصلت، خليها رب. ما تزعل. bye. مع السلامة. يلا bye.